يا هلك هذا العصر، ارفع عني سيف القهر. إنك رجل سوداوي مأساوي عدواني، لست تفرق بين دمائي وبين نقاط الحبر. يا هلك، ليس هنالك ما يجمعنا، لا أشياء القلب ولا أشياء الفكر. أنت تحب ثبات البر وإني أشرس من أسماك البحر. أنت تمارس فن القتل وإني أتقن فن الصبر. يا هلاك الأول، يا هلاك الثاني، يا هلاك 99، لن تدخلني بيت الطاعة، فأنا امرأة تنفر من أفعال النهي وتنفر من أفعال الأمر. لا تتحدث عن إحساسك نحوي، إنك آخر مخلوق يتعاطى الشعر. ليس هنالك ما يبقيني، إن شفاهك مثل الشوك وإن سريرك مثل القبر. يا هلاكو، لا تتضايق من كلماتي إن أفشيت أمامك هذا السر، إني في حال الغليان وإنك رجل تحت الصفر.